واش la famille هانيين؟ كلشي مزيان؟ خوتي، نكملوا على القصه. خوتي اللي مازال ما تابوناش يدخل يتابونا. المهم نكملوا اخوتي بلا ما نطول عليكم. المهم منين تلاقيت مع داك الدري ولد سلا تما في تركيا، في مدينة ازمير بالضبط باسمانه. داك الدري ولد سلا صافي ملي اقترح عليا، قال لي ودي تمشي صايق وداك الشيء، وافقت. يعني كلشي شفتوه في الجزء اللي فات، يعني في هذه الحلقة اللي فاتت. اللي ما عرف، اللي ما فهمش القصة مزيان وسميتو، يرجع يشوف الاجزاء، يمشي درجه درجه باش يفهم l'histoire كامله. المهم اخوتي، انا وافقت ملي قال لي فيها 65 واحد. يعني تخلعت الصراحه، تصدمت. يعني 65 واحد بزاف، normalement كيمشيو فيها الناس 25، 30 حتى ل 40 كاع. قال لي 65، يعني 65 صعيبة بزاف، وحتى السوقان تاع الزودياكا صعيبه. وهو براسو قال لي الدري ولد سلا. قلت له المهم صافي، اللي ليها ليها، ما عندي ما ندير. قلت له اللي ليها ليها صافي، حيتاش اصلا واخا نبغي نرجع للمغرب ما عنديش فلوس، واخا نبغي نرجع للمغرب ما عندي لا passeport لا حتى حاجه. ال billet ديالي تاع ال retour مات déjà في تركيا، ملي كنت في اديرنا مات لي ال retour. يعني ما عنديش كي ندير، بقيت حاصل تما. الرجوع ما بغاوش يرجعوني، فهمتي كيفاش؟ مشيت عندهم لاسطنبول، قال لي سير لانقره. مشيت لانقره ما بغاوش يرجعوني، بقيت هكاك طلع لي الدم، ما نكذبش عليكم. يعني شنو هو الحل الوحيد؟ زطم. صافي وافقت، قلت له OK نمشي. قال لي صافي، قال لي سير غدا جي نتلاقاو هنايا مع تقريبا مع ديك 6 د العشية نجي باش نمشيو. قلت له صافي. مشيت اخوتي، انا ديك الساعة راه ما عندي لا نمره لا والو، ما عندي حتى شي تليفون باش يصوني ليا. قال لي نتلاقاو في القهوه، درنا روقيت، مشينا باش نباتو في واحد القهوه. المهم تفاهمنا انا وياه، مشينا اخوتي، مشينا لواحد القهوة كنا كنباتو فيها، كنا كنسديو الطبلات ديالها. كان هذاك مول القهوة مسكين الله يعمر، هذا قهوة في la terrasse، فهمتوا كيفاش؟ في la terrasse، ماشي في الداخل ديال القهوه، la terrasse ديالها قهوة كبيرة ديال الشيشه، وفيها واحد بحال ديك الخزامه، الخزانه، بحال الخزانة دايرة هذيك هكا كبيرة وفيها الطبالي، فهمتوا كيفاش اخوتي؟ كنا كنمشيو لتما وكنا كنعسو déjà، وهذيك الليلة الاخرانية ديالي كنت باغي نمشي لتمايا. المهم صافي تفاهمنا مع داك الدري هكا هكا، مشينا انا ودريس، بدينا كنطبروا على الماكله، كنطبروا على القص. صافي بدينا كنزيدو ناكدوا على الامور انني صافي راه غادي نمشي، انني غادي يعني غادي نتفارقوا انا وياه، غادي نمشي انا مع السيد. صافي مشينا اخوتي كندورو بحال هكا، مشينا للقهوه، بغينا نجلسو نشدو شي قهوة نشربوها ونريحو تما مع الدراري، حيت كانوا تما كاملين الدراري كيتجمعوا. وفي الليل كان تيخليها لنا داك مول القهوه، كنزديو الطبالي، كنزديو الكراسة هكا وكنبقاو نعسو فوقهم. كاين اللي كينعس في الارض، كاين اللي كينعس فوق الطبله، كل واحد وكيفاش. كاين اللي كيزدي الكراسة هكا، يعني مثلا اربعة الكراسة هكا، اربعة الكراسة هكا، وكينعس في وسطهم. كل واحد اش كان كيدير. وداك la terrasse كبير بزاف. المهم دخلنا لديك القهوه، بقينا مريحين انا ودريس تمايا. واحد الشو تينوض واحد الصداع، دريس مازال يعقل على هاد اللعيبة هادي، وتينوض واحد الصداع في تمايا في واحد البلاصه. وحق عاد الله اخوتي حتى كنعاود لكم هاد الشيء بالتفاصيل كيف ما شفتو انايا. قالت لنا ودريس هكا، وتينوضوا واحد تركي مع شي كردي، ناضوا بيناتهم كيتناقروا يتناقروا، اقسم بالله. وحنا مريحين انا ودريس، تلفتنا هكا بدينا كنشوفوا هذاك بدا كيهضر وهو تيجبد سلاح بحال هكا، جبد pistolet، وحق الله العلي العظيم ملي جبد pistolet بحال هكا وتيدي داك تشخ تشخ، بدا كيقول لي، كيهضروا بديك la langue ديالهم، يعني بالتركيه. اللي فهمت انا انه كيقول له صافي سير سير، كيقول له يلا غير سير سير. الاخر كيقول له لا، باغي يتضارب معاه. هذاك هز ال pistolet بحال هكا، والله ما نكذب عليكم، بحال هكا ما ركبتو، دار له بحال هكا، ماشي هكا، هزو بحال هكا. كنقول لكم انا كيفاش شفت الهزة ديالو. اول مرة ديك الساعات كتسمع، يعني اول مرة كيوقع لك شي geste بحال هكا، كتنوض شي سمكة قدامكم كتجبد فيها القرطاس. والله جبد ال pistolet هذاك هو تيدير لي داك، عرفتي منين ضربوا ديك الضربه؟ انا شفتو حيت حدايا، راه من بعيد عليا مشي 4 متر ولا 5. عرفتي منين ضرب ديك القرطاسه؟ ضربات له في الركبة تاعو، عطاتو في الركبة تاعو. انا كنشوف فيه في الركبة تاعو حتى كنشوف الدم كيجي بحال هكا كيخرج له من ركبته. ما غوتش شي غوته بالجهد ولا سميتو، بحال هذاك ديك القرطاسه المهم ضرباتو وخرجات له الدم، ما غوت ما والو، بقى كيعرج وتيطيح على الارض، فهمتوني؟ ما عرفتش تصدم ولا ما عرفتش شنو وقع له. دريس دخلت تحت الطبله. حق الله العلي العظيم، درت دخلت تحت الطبله، انا درت فيف ونهرب. سمحت في واحد البوشيطه كانت عندي تما، والله الا سمحت فيها ونهرب. مشيت كنجري، عرفتي الا كان نهار تضحك. رجعت لقيت الدريس خارج تحت الطبلة بحال هكا، وقال لي صافي غير ريح، راه طفات العافيه، يعني طفات السمكه. هذوك صافي منين ضربوه هكا وهكا بقى طايح الارض. جا واحد صاحبو هو تيهزوه، عيط على l'ambulance وداو للسبيطار. فهمت كيفاش؟ هادو جوج بيناتهم، هذيك قدام عينيا. هذه واقعه فيلم من الافلام اللي عشت في ذاك الشهر كامل. المهم ما كان باش نعطيكم التفاصيل كل نهار شنو وقع فيه، حيت كل نهار داز علينا كحل، كل نهار شفنا فيه بزاف د الحوايج. انا عطيتكم جوج وقائع وقعوا لينا تما، تاع منين داروا لي داك التقطيره تاع النعاس، داروها ليا فسميتو في اتاي، وهذا الفيلم هذا ديال القرطاس اللي قدامنا. صافي اخوتي، المهم بقينا تما جالسين، صافي طفات، هذوك مشاو تفرقوا فرقوا. هذاك راه مول القهوه، راه مول القهوة هو اللي تيرا في الاخر، يمكن هو اللي تيرا في الاخر، مول القهوة هو اللي تيرا في الاخر. ما عرفتش تلقاه كيبيع ليه شي حاجة تما ولا ما عرفتش سميتو، وهو تينوض قرطاس. ما عليناش، مشينا اخوتي، بقينا جالسين تما، قصينا واحد الشيء، مشينا عاوتاني كندورو في داك ال secteur. هو داك ال secteur راه كبير، كتمشي وتجي، كتمشي وتجي، كتمشي وتجي. بقينا عاطينا التسركيل تمايا، تلاقينا مع الدراري. بديت انا سلمت على شي دراري، قلت لهم خوتي راه غادي نمشي هكا وهكا، قلت لهم ودي راه دبرت على واحد غادي نمشي معاه صايق. قال لي صافي سير الله يسهل عليك، غير اللي بيسوق، حيت الناس عندهم تما تجربه في السوقان. قال الدراري بريوسهم كيعاودوا لي القصة تاعهم كيفاش وقع لهم في السوقان. فهمتوا كيفاش؟ راه ما كان باش نكثر عليكم بزاف وصافي. كاينين شي وحدين شدوهم في اليونان صحابهم، فهمتوا كيفاش؟ شدوهم تما، يطلعوا من ال bateau تاع ديال تركيا، ردوهم لتركيا، وهذاك اللي كان سايق عطاوه لليونانيين، ولا هما يمكن شدوه كيديوه للحبس. فهمتوني؟ الا شدوك اليونانيين راه فيها حبس، شدوك التواركه كيسلخوك وفيها حتى الحبس. فهمتوني؟ التواركه هما كيتفهموا واحد الشويه، حيت عارفين واش انت ماشي هو الحراق. الريوس الكبار هما انت مصيفطينك، يعني ما مصيفطش، يعني داك المافيوزي اللي كيكون محكم في هذوك الناس راه ما كيصيفطش واحد منهم هما، حيت الا تشد يبقاو يسلخوا حتى يقر لهم بشكون. كيصيفطوا واحد ما كيعرفوش. داكشي اللي غادي ندير انايا، فهمتوني اخوتي؟ المهم مشينا نعسنا، تجبدت، ما نكذبش عليكم والله الا تغطيت بداك ليزار فيها ريحه الطفيه تاع الكارو وخانز بريحه الشيشه، تغطيت به نعست تمايا. الغد ليه خرجنا انا ودريس عاوتاني، بدينا كنافيغو كنطبروا على راسنا حتى وصلت ديك 5 د العشيه، وانا نمشي لديك القهوه. بقيت جالس كنتسنى داك الدري ولد سلا، بقينا مريحين بحال هكا. قال لي دريس تسناني هاني جاي، مشى ما عرفت فين مشى وهو تيجي. والله ما نكذب عليكم، دريس مشى وهو تيجي داك الدري، قال لي نوض نوض دابا نمشيو. قلت له بلاتي نسلم على صاحبي. قال لي ما عندناش الوقت، قال لي دابا دابا دابا، ما كاين لا هكا لا هكا. قلت له تسنى نتسنى هاد الدري نسلم عليه. قال لي لا، قال لي دابا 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 الا بغيت تمشي يلاه صافي، راه رجلت كلشي الامور يلاه. قلت له صافي واخا نمشيو. والمشكلة بقات عندي شي 100 ليرة تقريبا، شي 100 ليرة بقات ليا في جيبي، كنت باغي نعطيها لدريس حيت انا غادي نمشي لتمايا. فهمتوني اخوتي؟ حيت انا غادي نمشي لتمايا، غادي نمشي يعني غادي نحرق، يعني نخليها لدريس يطبر بها على راسو. والله ما تلاقيت معاه، صدقنا زطمنا انا زطمنا ومشيت انايا باغي غير نعطيها ليه. هذاك قال لي يا دابا نمشي. صافي حضرت راسي، demanda على الطاكسي، شد ليا طاكسي انا والوجدي. داك الوجدي راه كيهرب ليا، راه انا والوجدي. لقيت الوجدي حتى هو كيتسنى تما، هزنا انا والوجدي داك ولد سلا، شد لينا طاكسي هو تيدينا واحد البلاصه، واحد البلاصة بعيدة تما بشي 15 دقيقه. ال secteur تما فيه البيع والشراء، دوك الشراء دوك اللي كيبيعوا في الارض وكيبيعوا كلشي. هذا واحد ال secteur اخر يعني بعيد على تما. تما دانا بالطاكسي، فهمتي كيفاش؟ باش نبعدوا على العين. مشينا لتما خوتي، قال لي راه غادي نشري لكم gilet. قلت له ضروري ال gilet. شرا لي انا gilet وشراه لذاك الاخر. القصة راه قلت لكم ديك النهار، نعاود لكم على الجيليات شنو كيديروا فيهم خوتي. نهار التواركه نط هذا اللعيبة ديال هذا، يعني السوريين والعراقيين كيبغيو يحرقوا، بداو كلشي السوريين والعراقيين كيشريو الجيليات. انا ما عنديش مشكل في ال gilet، فهمتي كيفاش؟ يعني حارق حارق، راه الا تحطي في وسط الماء على تحرق داك ال gilet يبقى يهزك مده طويله، راه مده قصيرة كتنزل. اشنو ولاو كيديروا التواركه خوتي لدوك الجيليات؟ راه ما بقاوش كيديروا فيهم الفرشي ولا شي لعيبة اللي كتخليك مهزوزة فوق الماء. والله اخوتي الا كيديروا فيهم الكرتون، تيقوا ولا ما تيقوهاش، تيقوا ولا ما تيقوش. هذه شتا بالعين ديالي انا، ما كاينش شي واحد اللي غادي يحيدها لي انايا، انا شتا بعيني وشاهد عليها. عرفتي اش كيديروا في دوك الجيليات الليمونيين؟ الكرتون الكرتون الكرتون، الكرتون اخوتي. حيتاش déjà في بصمانه سواره شارين شارينهم ودايرين في واحد الميكا كحلة، فهمتوني؟ نط واحد المطايفات ولا ما عرفتش داكشي، طبرنا على واحد الجيلي، فهمتي كيفاش؟ شدينا انا ودرت قلنا راه نشوفوا شنو فيه، كنلعبوا به. شديتو فتحتو انا بعدا فتحتو بان ليا غير الكرتون، انا بان ليا غير الكرتون فيه، كرتون عادي طاح في وسط الماء تنزل، ماشي غادي يطلعك ينزلك هذاك، فهمتوني اخوتي؟ التواركه كاملين ولاو شنو دايرين؟ ولاو التواركه كاملين ولاو خدامين غير في هذه القضية هذه. الجيليات كيعمروهم بالكرتون ويبقاو يخرجوهم، حيت تما راه الجيليات كيقول لك اللي بغى الجيلي اللي بغى، كيبقاو يضربوهم دوك التواركه كيبيعوهم، فهمتوني اخوتي؟ هكا كانوا دايرين. المهم شرينا الجيليات، والله ما عرفت شنو فيه داك الجيلي، واش حقيقي ولا ماشي حقيقي. شرا لينا جوج جيليات، قالنا واش بغيتو تشريو شي حاجة اخرى؟ قلنا له ودي صافي هو هذاك. مشينا وصلت ديك الساعة ديك 9 العشية، بغينا نمشيو نتعشى 8 ولا مع 9 بغينا نتعشاو، كيطيح الظلام بكري ديك الساعات. دانا داك السيد فين دانا؟ دانا عند الناس صحابو، حيتاش هاد الدري ولد سلا نسيبو هو اللي ندخلو معاهم، فهمتي كيفاش؟ حيت كيف ما عاودت لكم déjà على هاد الدري ولد سلا هذا شنو كيدير هذا، راه المهم اللي ما عرفوش نعاود نقول لكم، هاد الدري ولد سلا حراق، اش كيدير؟ كيحرق الناس، يعني كيسوق زودياكا، فهمتوني اخوتي؟ كيسوق زودياكا، يعني 30 واحد 40 واحد كيديرهم في زودياكا، خدام مع المافيا، فهمتي كيفاش؟ كيوصلهم لليونان وكيلقى jet ski كيتسنى تما كيرجع به، فهمتوني اخوتي؟ ويجلس 3 ايام 4 ايام ويرجع ويدي عاوتاني رحله ويرجع. ولكن هاد الدري ولد سلا بحري، عنده مع البحر، فهمتوني؟ كيعرف كلشي في البحر، يعني واعر في السوقان، كيمشي وكيجي خدام غير هادشي، هو ما باغي لا يحرق لا والو، فهمتوني اخوتي؟ ما باغي يحرق هو ما والو، هو غير كيدي بنادم وكيجي وكياخذ الفلوس، كيربح الفلوس، فهمتوني؟ هذه هي الخدمة ديالو هو. المهم تدخل وقضى معنا هذا الغرض هذا، بيصيفطني انا صايق، يعني باش نكونوا واضحين. مشينا داونا اخوتي لواحد ال restaurant صغيرة بحال هكا، دخلنا وانت جلسني حداه، جلسني انا هنا والوجدي هنا، المهم السلاوي هنا انا هنا الوجدي هنا. في الراس تاع الطبلة كاين واحد القراع كبير ضارب شي 3 السلسلات ديال الذهب كاملو ذهب، فهمتي كيفاش؟ داير خواتم ديال الذهب وسميتو. en face معاه كاين واحد الراجل شارف، هادو كاملين باش نهضر لكم عليهم. كاين واحد الراجل شارف رقيق وطويل، ومعاه واحد جوج دراري، دوك جوج دراري مختصين غير في القتيله، فهمتوا كيفاش؟ هادي راه انا بوحدي دابا كاين غير انا والوجدي، اما دريس خليناه صافي في تركيا، صافي انا مشيت، راه دريس جاي يمكن كيقلب عليا وما لقانيش، لقاني مشيت، فهمتيني؟ حيت على اساس حنا مشينا للقهوة باش يجي السيد باش يديني، وما قدرتش نعطي كيفاش ندير نعطي الفلوس لدريس اللي بقاو عندي دوك الليرات. المهم جلسنا بدينا كنتعشاو، حطينا الجيليات تاعنا في واحد البلاصة، بدينا كنتعشاو، وبدا كيهضر معايا داك الدري ولد سلا، قال لي شوف القرع اللي كاين في الراس ومعاهم دريه، معاهم دريه، واحد الدريه تركيه حتى هي، فهمتي كيفاش؟ معاهم دريه حتى هي مريحه حدا داك القرع. قال لي شوف القرع بحال هكا، قال لي القرع هو مول الشي، قال لي هو مول الشي، قال لي وهذا اللي en face معاك اللي هو داك الشارف الرقيق الطويل، قال لي هذا هو اللي غادي يدخلك واحد 10 دقائق في وسط البحر وغيرجع هو عومان. هذا كيلبس اللبسه تاع البحر، يعني les palmes، يعني اللبسه كاملة ديال البحر، كيدخلك حتى لداخل كيغطس وكيمشي. انا نقول لكم كيفاش دار بالتفاصيل، راني جايكم. وهذوك جوج دراري مكلفين غير، فهمتوني، كيتيروا في بنادم، اي حاجة كيتكلفوا بها هما، العصا، التعذيب، اي حاجة كيديروها هما، فهمتوا كيفاش؟ هذوك جوج دراري، هاد الدري ولد سلا عارف عليهم كلشي حيت هو déjà خدام معاهم وكيتيقوا فيه وكيمشي وكيرجع ما كيهربش ليهم، فهمتوني؟ يعني تايقين فيه 100% وكيخلصوه مزيان، مهليين فيه ديال بصح، فهمتوا كيفاش؟ كيطبر على فلوس صحيحه، فهمتوني؟ على الاقل تلقاه في ديك الرحلة اللي كيمشي فيها aller-retour راه كيضرب فيها واحد 10000 د الاورو ولا 8000 10000 د الاورو كاع، حيت كيمشي وكيرجع عاوتاني ويدي لهم عاوتاني وحده اخرى، فهمتوا كيفاش؟ المهم هكا دايرة l'affaire. شوف انا قدرت لكم هذا المبلغ راني ما متاكدش، ما عليناش. جلسنا حتى كلينا هكا وهكا، هو تيهضر معايا ولد سلا قال لي متاكد بانك غادي تمشي؟ قال لي حيت هاد الليلة راه غادي تخرج. قال لي باش نكون معاك واضح، واش متاكد؟ قلت له صافي راني متاكد، راه هضره وحده هضرناها. الوجدي واش متاكد؟ الوجدي كيبين لي بانه زعم اكثر مني، فهمتي كيفاش؟ قال لي وكنقول له وجدي واش انت قاد؟ الوجدي راه قصير هو واحد الشويه. قلت له واش متاكد اخويا واش انك غتمشي؟ قال لي صافي اخويا حتى انا نمشي. قال لي راه ما عندي لا ريال لا جوج. قلت له راني بحالي بحالك. قلت له صافي نزطمو. قلت له واش متاكد؟ توكلوا على الله. قلت له راه انا ما عمرني سكتها، الوجدي انا والوجدي. قلت له انا ما عمرني سكتها وانت؟ قال لي حتى انا ما عمرني سكتها. قال لي ولكن نغامروا. قلت له اخويا لا اله الا الله، يلا نقضيو الغرض نمشيو. قال لي صافي. ولد سلا قلت له انا عطيتك ال OK، انا غنمشي. قلت له راه ما نقدرش نرجع، قلت له راه ما عندي passeport، ما عندي فلوس، ما عنديش كندير نرجع حتى للمغرب، المغرب وما قدرتش نرجع ليه. قلت له يعني صافي نمشي. راه وقلت لذاك ولد الدري ولد سلا، قلت له شوف راه الا ما مشيتش معاك انت راه غنمشي مع واحد اخر صايب. ولد سلا قال لي شوف انا ما نديش تقليدك، خفتك ولا توقع لك شي حاجة. قلت له انت غير خرج من هاد الشبوقات هادي، غير خليني، فهمتي؟ كنا كنبانو براش ديك الساعة، فهمتوني؟ قال لي صافي، قال لي غادي، قال لي، قلت له صافي غادي نمشي. هو انت سولو هذاك القرع، قال له شي حاجة ترجم ليه داك فاميلتهم، راه داك فاميلت داك السلاوي راه كان جالس حداه من ليه، هذاك كيهضر التركية وكيهضر المغربية. قال لي واش الدراري ناضيين؟ فهمتي كيفاش؟ شاف فيا هكا قال لي ابوستو، قال لي زعما يعني مريقلين مزيان الدراري، صافي ما غاديش يرجعوا، ما غاديش يرجعوا، نتوكلوا على الله. خرجنا اتفقوا معنا، عارف انا ولد سلا عارف فين غادي نمشيو، فهمتي كيفاش؟ عيطوا على الطاكسي، ركبني فيها انا والوجدي، ولد سلا ما ركبش معنا، صافي سالات المهمة تاعو، سالات المهمة تاعو، ركب معنا، ركبوا معنا دوك جوج دراري، دوك جوج دراري اللي هضرت لكم عليهم، ركبونا داونا لواحد البلاصة. فين داونا اخوتي؟ ضربنا واحد المسافة تقريبا شي نص ساعة، داونا لواحد الدار دايرة بحال الرياض، بحال الرياض، هي خربه تابعه للمافيا، فهمتوا كيفاش؟ داونا لديك البلاصة، لديك الخربه، دخلنا حنا الاولين، انا وهذاك وداك الدري جالس تما. اش كاين دوك جوج دراري معاه هما اللي مكلفين تمايا داك الساعة. دابا داك المافيوزي الكبير مشى، لا حتى واحد ما بقى كيبان، بقاو كيبانوا دابا هذوك جوج دراري اللي هضرت لكم عليهم، هذوك اللي مكلفين بكلشي، يعني كيضربوا بنادم، التعذيب، اي حاجة. ما عليناش اخوتي، بقينا جالسين، كان بقينا جلسنا تما، لقينا واحد ال fauteuil جلسنا فيه، هذيك راه خربه كيجلسوا تما. واحد شوية دخلوا علينا شي 25 واحد، شي 25 واحد اللي دخلوا علينا سوريين. بقينا جالسين واحد شوية جاو اربعة، مراة ومراة وراجل وولادهم. شوية دخلوا شي بنات، شوية كيدخلوا لك دخلوا تما شي ثلاثة دراري صغار، شوية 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 حتى تعمر تما، حتى ولات تما حتى ديك البلاصة ولات فيها تقريبا شي 130 واحد. واش فهمتوا كيفاش؟ فيها شي 130 واحد تقريبا، 130 بحال هكا. المهم ولات عامرة فايته 100، ديك البلاصة فايته 100 ديال بصح. وليت كنشوف الدراري الصغار تما مساكن مخلوعين وكيبكوا، بلا ما ناثر فيكم وصافي، حيت داكشي اللي شفت صعيب بزاف. الدراري الصغار تخيلوا معايا واحد معايا، وهذا راه جايكم من القصة ديالو. هذا السيد عنده تربيه قد هكا، ما عرفتش عندها 5 ايام ولا 6 ايام، يلا تولدت، واش شي يومين ولا 3 ايام، باقا صغيرة، باقا صغيرة ديك التربية معاه، باغي يحرقها حتى هي. دراري صغار، بنات صغار كثيرين، رجال كبار، فهمتي كيفاش؟ دراري قدي، العيالات، يعني عيالات كبار، كلشي باغي يحرق. هادو كلهم سوريين وعراقيين، ما كاينينش فيهم مغاربة كاع. كانت معانا مغربية وحده، مغربية وحده اللي كانت معانا داك الساعة، فهمتوني اخوتي؟ مغربية وحده، وانا جايكم عاوتاني ليها بشوية بشوية باش نشرح لكم. كانت مغربية وحده في داك سميتو، ودوك التواركه ودوك العراقيين، عرفتي بشحال مقطعين مخلصين؟ 1500 اورو، يعني مليون ونص، 1500 دولار، 1500 اورو، مليون 10، ما عرفت شحال، مليون ونص مغربيه، فهمتوا كيفاش اخوتي؟ المهم صافي، المهم اخوتي، عرفتي كنتفكر داكشي راه ماشي هو هذاك عندي، يعني كي. صعيبة شويه، فهمتوني اخوتي، داكشي صعيب. المهم دوزت مرحلة اللي خايبة بزاف. المهم بقينا جالسين حتى تجمع بنادم كامل، وشكون اللي مكلفين بينا؟ دوك جوج براش، ودوك جوج براش، المهم دراري تقريبا تعطيهم ديك 28 عام، 27 عام، السلاح عندهم عادي حاطينه هنايا، كيبان لك كيتحنى هكا، كيبان لك هازين معاهم السلاح وجالسين تمايا. هما اللي شادين العسه تما ديك الساعات، فهمتوا كيفاش اخوتي؟ هما اللي شادين العسه وخدامين معاهم شي براش، شي دراري اخرين، يعني شي 17 عام، 18 عام، 20 عام، 23 عام، خدامين معاهم. هما اللي حاضرين، اللي مطوقين ديك العمارة وحاضرين زعما المخزن واللي يجي ليهم. هما راه شارين السوق، غير كيديروا هكاك زعما احتياط احتياط وصافي. المهم بقينا اخوتي جالسين تمايا حتى بقينا تما جالسين من 9، قول المهم من ديك، ماشي 9، من 9:30 بحال هكاك مشينا ل10، ل11، ل12، ل1 د الليل، تقريبا 4 د السوايع اللي بقينا جالسين تما. بقينا جالسين في ديك البلاصه، جالسين كنتسناو كنتسناو كنتسناو. وانا ديك الساعه، في ديك اللحظه، كن suivre الناس كاملين، كنشوف فيهم. بقينا اخوتي جالسين حتى جا تفتح واحد الكراج وانت يدخل واحد الرموك، فهمتوا كيفاش؟ واحد الكراج، حيت ديك البلاصة دايرة بحال فيلا، وفي الداخل تاعها داير بحال شي رياض، داكشي ما عرفت كي داير، فهمتوا كيفاش؟ وداير بها واحد السور، فهمتوا اخوتي؟ واحد الشاب بدا كيرجع، واحد الرموك كيرجع marche arrière. هذا الرموك هذا، عرفتوا دوك الرموكات اللي كيكون هو رموك طويل وماشي فيه الفريغو اللور، فيه كيديروا له داك ال bâche، عرفتوا دوك الباشيه، داك ال bâche اللي كيديروا له هو طويل. المهم ركب، وقفوا دوك جوج دراري بحال هكا وبداو كيقول لك طلع، زيد طلع طلع. كيقول لك دخلوا العيالات الاولين والرجال اللي بقاو اللور. بداو كيدخلوا بنادم، دخلوا وهما كيحسبوا، كاينه تقريبا 135 حتى ل 140 واحد اللي كاينه تمايا. دخلوا كلشي لذاك الرموك، ستوكاوهم، دخلونا بحال هكا، صافي. انا ما نكذبش عليكم، تليت انا اللور باش نطلع انا اللور، فهمت كيفاش؟ باش الا كانت شي حاجة كنعرف، ماشي نبقى حاصل الوسط، فهمتوني؟ بقيت اللور وسادين علينا بداك ال bâche. دخلونا، هما تيسدوا الباب، هو تي démarrer، هو تيصدم، تحرك الكار، تحرك الرموك. يا ربي، في غادي يديونا دابا خوتي؟ المرحلة اللي جاية يديونا النقطة هذه، كيسميوها كاع الحرقة النقطه. الناس اللي في تركيا وعارفين كيقول لها النقطه. هاد النقطة هذه شنو هي؟ هي واحد البلاصة كتكون خارجه مثلا على ازمير، خارجه على المدن، كتكون في الغابة مثلا، شي بلاصة اللي خارجه على السكان، بعيدة بزاف. ديك النقطة هي مناش كتخرج الزودياكا بالليل، فهمتوني؟ كتمشي direct لليونان، كيقربوك زعما للجزر، اما هما راه بالعكس راه كيبعدوك. انا بالنسبة ليا راه كاينين اللي قربوهم يمكن، انا بعدا بعدوني، مشيت لواحد بعيده، واحد البلاصه، فهمتوني اخوتي؟ من تما كيخصك تمشي. هذه كيسميوها النقطه، هذه كتكون بحال قلتي غابه، بحال قلتي شي لعيبة بحال هكا، من تما كتحرك. داونا اخوتي في داك الرموك، شارجاونا، عرفتي ضربنا، عرفتي شحال تاع الطريق اخوتي؟ والله الا شي، عرفتي بقينا كنتمشاو، ضربنا شي ساعتين تقريبا تاع الطريق، شي ساعتين، ساعتين ونص، فهمتينا اخوتي؟ المهم ضربنا بحال هكاك، تمشى بينا شي ساعتين، ساعتين بحال هكاك، ساعتين. المهم حنا 2:30، 3، 3، 3، 3 بحال هكاك كنا حنا تما، وصلنا حنا للبلاصه على ما عاقل. المهم مشى بينا داك الكاميو، تخنقنا في وسط داك الكاميو مع كثير بنادم اللي كيشعل كارو سميتو، تخنقنا. ناض واحد شرق واحد اللعيبة تما باش نبقاو نتنفسوا، فهمتونا اخوتي؟ شرق واحد اللعيبة في ال bâche باش نبقاو نتنفسوا. ضرب بينا مسافة حتى دخلنا مع واحد الغابه، وانا شركت واحد اللعيبة وبديت كنشوف باش نعرف راسي فين غادي، باش نعرف راسي فين غادي. شركت واحد اللعيبه، شديت واحد الموس عند واحد السوري، عند واحد الموس كيتفتحوا بونقشه، شديته بحال هكا، فتحت داك البلاصة وبديت كنشوف بحال هكا، كنعرف انا راسي فين غادي وفين سميتو. كنا في الاول شادين واحد الطريق طويله، كندوزو على البراجات. تخيلوا معايا خوتي، كندوزو على البراجات وما كنوقفوش. كنشوف السينيالات تاع البوليس واقفين سميتو وما كيوقفوناش، فهمت كيفاش؟ ما وقفوناش، راه يعني شارين الطريق هذوك. دخلونا مع واحد الغابه، طار على اليسار، مازال عاقل، حتى دخلنا نيت خرجنا بزاف على ديك المدينه، دخلونا مع واحد الغابة فيها غير الشجر. قلت انا هادو غاديين بينا باغيين يقتلونا ولا ما عرفت شنو باغيين يديروا لنا، ما كيبانش ليا البحر. ما كاينش البحر، الغابه. وديك الغابه، ديك الطريق غير كتدي، ماشي ما يقدرش بنادم يمشي فيها ويجي. فاش بديت كندير هكا، بديت كنطل، دخلونا مع داك الغابه، الشجر. كنتلفت اللور تاع حيت دخلت راسي مع داك اللعيبه، قطعت باش نشوف. بانوا لينا جوج طوموبيلات جايين ورانا، جوج طوموبيلات. فهمت كيفاش؟ هاد جوج طوموبيلات تابعين ليهم، وطوموبيل كاينه القدام. فهمتوا كيفاش؟ يعني كاينه طوموبيل القدام، كاين رموك. فهمتوني اخوتي؟ الرموك هو فاش جينا حنا، الناس راه داوهم في بانتنير estafette، كل واحد في طاكسيات، كل واحد فين كيديهم. حنا داونا في رموك باش نكونوا واضحين. ركبوا، المهم جوج طوموبيلات اللور، طوموبيل القدام، وحنا الوسط، حيت انا شفتهم كلهم. دخلنا مع ديك الغابه، تقريبا شي ربع ساعة وحنا غاديين كنسرحوا مع ديك الغابه. المهم 15 دقيقه، 20 دقيقة بحال هكاك، حيت طولنا بزاف، حيت انا ما شادش الوقت، حيت اصلا ما عنديش تليفون باش نبقى نعرف نشوف شحال الساعة وداكشي. فهمت كيفاش؟ غير انا فاش وصلت لقيت هاد 3، 3:15 بحال هكاك. فهمتوني؟ ملي وصلنا للنقطه، المهم بقينا داخلين اخوتي مع ديك الغابة حتى وصلنا لواحد البلاصه، كان كيبان كنشوف هكا، بديت كنسمع الصوت ديال البحر. بقى هذاك غادي واحد شوية حتى بان ليا البحر. انا حيت مخرج راسي وكنبقى نطل، فهمتوا كيفاش؟ كنشوف بان ليا البحر، صافي. يعني قلت انا هادو صافي راه ما كيكذبوش. فهمتوني اخوتي؟ قلت ما كيكذبوش. وصلنا اخوتي لديك النقطه، بدا قال لك كلشي ينزل. بدينا كننزلو كننزلو كننزلو، وانا بديت كندور في راسي هكا وكنشوف، كيبانوا ليا بعادي لهيه جوج زودياكات نافخينهم، هما اللي نفخوهم. فهمتي كيفاش؟ منفوخين. اول حاجة شفتها، يعني المسافة ماشي قريب، يعني المسافة طويله، تقريبا شي مسافة طويله. كيبان لي شي ناس تما شاعلين واحد الضوء سميتو، كتبان لنا زودياكا. ولكن البلاصة اللي غنقطعوها كاين فيها واحد بحال قلتي واد، واحد الواد تمايا كاين تمايا. فهمتي كيفاش؟ خصك تقطعو باش توصل لديك البلاصة اللي فيها البحر. انا بانوا لي الزودياكات من بعيد، فهمتيني اخويا؟ حيت تما شاعلين شوية الضواو، فهمتوني اخوتي؟ شاعلين الضواو، يعني بحال قلتي شي براكه ولا ما عرفتش داكشي وفيها الضو. المهم انا شفتهم من تمايا، يعني une fois نزلت بانوا لي جوج زودياكات لهيه. المهم فاش نزل كلشي كيبانوا لك شاد واقفين مثلا ثلاثة هنا، جوج لهيه، رجال هما. فهمتي كيفاش؟ واحد غير بالبيكالا، بان ليا بالبيكالا، ما نكذبش لكم، بيسكليت. فهمتي كيفاش؟ هذا بوحدو جاب البيسكليت تاعو وانت حطها في واحد البلاصة وانت تمشى. فهمتي كيفاش؟ وكلهم ما نكذبش عليكم هازين السلاح بحال هكا، واقفين ثلاثة بحال هكا. كنقول لكم داكشي اللي شفت، هازين السلاح واقفين بحال هكا. فهمتي كيفاش؟ داك القرع سميتو هذاك القرع اللي شفت ما كاينش. شكون اللي شفت؟ شفت الشارف طويل هو اللي شفت، هو اللي مقيدينا، كيقول لنا تبعوني من هنايا، وكيتمشى كيدوزنا من واحد الطريق واحد الطريق واحد الطريق واحد الطريق باش نوصلوا للبلاصه فين كاينين الزودياكات باش من تما نمشيو. فهمتوني اخوتي؟ بقى المهم تابعينا هادوك مقادين لينا الطريق، وحنا غاديين بحال هكا، جوج ورا جوج ورا جوج ورا جوج في صف طويل. فهمتوني؟ وغاديين جوج من هنايا معاهم، جوج من هنايا، وهازين السلاح بحال هكا، والطوموبيلات ورانا، وطوموبيل القدام كانت محطوطة تمايا طافينها. فهمتوني اخوتي؟ وحنا غاديين، الرموك دار en marche ورجع مشى، بقينا حنايا تمايا. بقينا غاديين حنا كنتمشاو كنتخطاو كنقزو واحد الواد، واحد الواد بحال هكا فيه الربيع وداك الشيء وفيه الماء، كتخرج لك كامله. فهمتوني؟ بقينا غاديين كنتمشاو كنتمشاو، صافي حتى قربنا للبلاصه فين منفوخين الزودياكات. فهمتوني؟ حتى وصلنا للبلاصه تجمعنا بحال هكا كاملين، قطعنا الطريق. كان معنا واحد الراجل، واحد راجل عرفتي غليظ، كيوزن شي 180 كيلو ولا 200 كيلو، غليظ بزاف، ما كيقدرش مسكين تيتمشى. فهمت كيفاش؟ عاوننا، والله الا عاوناه مسكين حتى قطع داك الواد وداك الشيء. حنا شد هما ما كيقيسوك ما كيشدوك ما والو، هما كيقول لك تبعنا من هنا وزيد. فهمتوني؟ بقينا غاديين اخوتي حتى وصلنا لتمايا، وصلنا لبلاصه تاع الزودياكات. هما تيقولنا غادي تقسموا، فينا هما العائلات، فينا هما هكا. شدونا بحال هكا وبداو كيقادوا فينا، انت هنا، انت هنا، انت هنا، انت هنا، انت هنا. بداو كيقسموا فينا باش نركبوا في الزودياكات.